بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. ما شاء الله، أحسنت يا شيخ، بارك الله، ما شاء الله ما شاء الله، جيد ومميز ما شاء الله، ممتاز ممتاز، بارك الله في عمرك حبيب الغالي. وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. ما شاء الله ما شاء الله، أحسنت يا شيخ، بارك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. ما شاء الله ما شاء الله، نعرے تکبیر، نعرے تکبیر، نعرے تکبیر، بارك الله. وإذا الصحف نشرت وإذا الصحف نشرت ما شاء الله ما شاء الله. وإذا السماء كشطت ما شاء الله، بارك الله. وإذا الجحيم سعرت بارك الله. وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت. ما شاء الله ما شاء الله. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول
شاء الله. الله الله ما شاء الله. بارك الله بارك الله. اللهم زد فزد. إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله. ما شاء الله. الله الله بارك الله. تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.